تفضل سي حسام دي. السلام عليكم. هي في الأصل أحييكم جميعا. هي في الأصل هذه ملخص لدراسة أعدها لمذكرة أعمال. يعني أحاول ألا أطيل عليكم، ولاحقا ستنشر الدراسة كاملة. أحببت أن أبدأ من سؤال جميل جدا للأستاذ محمد عياش، هو هل تخلص فعلا عبد الحميد ركاطة من قصة قصيرة جدا؟ في حكاية تقول الحكاية: في دغل نائم في إفريقيا من أدغال إفريقيا ثمة قبيلة لا تؤرخ لمواليدها بتاريخ الازدياد، ولكن بتلك اللحظة التي تقرر فيها الأم أن تحمل. في هذا اليوم تبتعد المرأة عن القرية وعن أهل القبيلة، وتغرق في وحدتها بكل حواسها داخل الصمت الشاسع حولها، وتصغي بوجدانها حتى تتناهى إلى سمعها أغنية الطفل الذي يهفو إلى الحياة عبر رحمها. حالما تسمع المرأة الشابة هذه الأغنية وتنحفر في قلبها، تتوجه للرجل الذي اختارته أن يكون أبا لطفلها، فتلقنه تلك الأغنية. وخلال لحظات الحب بينهما ينشدان معا الأغنية نفسها، نداء ودعوة للطفل الذي يهفو إلى رحم المرأة الشابة أمه. خلال الأشهر التسعة التي يدومها الحمل تلقن الأم الأغنية لقابلة القرية ولكل النساء العجائز، وخلال لحظة الولادة يتجمعن حولها وينشدن الأغنية إياها ترحيبا بهذا الطفل. وطيلة مراحل نمو الطفل يحفظ الكثيرون أغنيته، وعندما يتعثر ويسقط هناك دائما من يرفعه وهو يغني له الأغنية نفسها. وكذلك عندما يصاب بأي أذى أو عندما يجتاز طقوس البلوغ المعروفة في إفريقيا، فالقبيلة تنشد له الأغنية ذاتها في مناسبات عديدة. هذه الأغنية ترافق صاحبها مدى حياته حتى آخر نفس له في رقدته الأخيرة، حيث ينطلق كل من يحفظ أغنيته في إنشادها له للمرة الأخيرة. الذين يعرفون عبد الحميد ركاطة على مستوى الإنتاج الأدبي تحديدا يوقنون أن ثمة نشيدا ردده على مدى إصداراته الورقية، هو نشيد النحافة والتقتير. فقد افتتن بالقصة القصيرة جدا على مستوى الكتابة وعلى المستوى النقدي، وهذا النشيد سنجد صداه بشكل مميز داخل العمل الأخير رواية مذكرة أعمال. الرواية كما تفضل الإخوان قبلي تتشكل من 100 مقطع سردي مرتبة من 0 إلى 99، وكما أشار سي عياش للقارئ أن يختار من أي مقاطع شاء يبدأ. وهذه المسألة هي فقط ليست مسألة متعلقة بالقارئ، يعني القارئ العارف أو القارئ العالم، ولكن هي تعاقد ضمني وتعاقد معلن داخل الرواية. في مقطع استخرج الطبيب الأوراق، هذا مقطع من الرواية، استخرج الطبيب الأوراق وطفق يقرأ العنوان بتلذذ: مذكرات أعمى. سألته: لماذا رقمتها من الصفر؟ لست أدري، ربما هذه النصوص مرتبة اعتباطيا في قراءتها من الصفر، وسيكون لزاما على صاحبك الانطلاق من صفره الخاص. وابتداء من المقطع الثالث ستبدأ العناوين إلى جانب الأرقام، صفر وواحد واثنان بدون عناوين. ابتداء من المقطع الثالث سنجد العناوين، وسيكون أول عنوان هو نص. وقبل هذا نقرأ في المقدمة أن ذلك السفر المشوب بالمغامرة
هو ما يمنع الرغبة في كتابة رواية. هذه الإضاءات هي إشارات طريق ذكية لدخول عالم روائي مؤسس على المغامرة من جهة، أي التجريب واجتراح اشتغال سردي جديد يرتكز على خليط من الأجناس، ومؤسس على حسابات دقيقة وصارمة من جهة ثانية، وهي حسابات كاتب منخرط في الإبداع وفي النقد معا، أي أننا أمام نص نفترض أنه عارف بألاعيب الممارسة اللغوية والإبداعية. ومن جهة ثالثة فنحن أمام عالم روائي شجري ومتشظي مبني بمقاطع مستقلة عن بعضها، وكل مقطع في الغالب يشكل وحدة سردية كاملة في بنائها وفي مادتها الحكاية. فهل هي حقا رواية؟ أم أنها نص عابر للأجناس يؤسس اشتغاله على القصة والأسطورة والسيرة والتاريخ وغيرها بأقساط متساوية؟ ثم أليست المذكرات جنسا خالصا لا يحتاج لتوجيه انطباعي يحدد أن الكتاب رواية؟ ثم هل نثق في كاتب رأس ماله التخييل المطلق والإيهام بالواقع؟ هل نثق فيه ونثق في هذه الاختيارات التي اختارها ليوجهنا بها؟ بل ألم يقل الكاتب نفسه في المقدمة: لما خرجت بهذا الأعمى للوجود بشرت بجنوني. هل نثق في مجنون؟ فهل يركن أحدنا إلى هذا الجنون ويصدقه؟ ألم تتساءل الشخصيات نفسها في الصفحة 69؟ هذا مقطع من الرواية. هل ما يتضمنه الملف رواية؟ يتحدثون عن ملف مذكرات أعمى. تقول شخصية: هل ما يتضمنه الملف رواية؟ فيترد أخرى: قد تكون كذلك وقد تكون شيئا آخر. عليك التنقيب بين هذه القصاصات لتتأكد بنفسك. وأيا كان التصنيف هذا العمل، فالأكيد أنها دائرة متشابكة من القلق ومن الأسئلة تغري بخوضها والإنصات لحركاتها. لا أريد أن أدخل في تفاصيل الرواية باش ما نحرقش المتعة الذين لم يقرأوا الرواية بعد. هذه الدائرة سيدخلها القارئ ببراءة، كما ندخل أي عمل إبداعي يتتبع خطوة ذلك الأعمى فيتعاطف معه مرة ويفرح أخرى أو يحزن ويتفاعل ثالثة، لكنه فجأة سيجد نفسه منخرطا ليس فقط في إنتاج الدلالة والتأويل وفك الرموز، ولكن أيضا في محاورات الكاتب وإنتاج مسارات أخرى للحكاية. في النص، وهذا أيضا مقطع، سنجد ليس بالأعمى. كيف؟ ونحن طوال فصول هذه الرواية نعتمد عكس هذا الطرح. هذا أمر غير مقبول. الصندوق في مقطع آخر: الصندوق لن يسع سوى حكاياتي كما أنني أعمى وهو كان بصيرا. هذا الإرباك من جهة والتشظي من جهة ثانية، متعدد المداخل وتعدد الأجناس من جهة ثالثة، هي في العام معادلات روائية لعالم نعيشه، حيث اللا يقين وحيث التحولات المتسارعة وحيث الهجاجة. هل تشغل هذه الرواية حيزا جغرافيا اسمه خنيفرة؟ يعني لأن في الإهداء وربما حتى في المداخلات الجميع يؤكد أنها يعني رواية عن خنيفرة. الكاتب يهدي هذا العمل لخنيفرة، ثم سيعلن أنه نصوص للسفر نحو كل الأزمنة التي وشمت جسد هذه الهيفاء خنيفرة. لكن ما أعد به الذين لم يقرأوا الرواية بعد، أنه ليس أدبا إحاليا أبدا، وليست تاريخا ولا مرآة لليوم والسير في المدينة. فقط لا يغرنكم في العنوان لفظ مذكرات لأنه مخاتل ولعب. فستلزمنا 75 صفحة لنصادف خنيفرة لأول مرة. بحساب آخر حتى النص رقم 48، إذا عرفنا أن مجموع النصوص 100، يعني راه قرابة النصف ديال العمل عدد لقاو خنيفرة في النص. مع ذلك فسنجدها في تفاصيل سردية للأمكنة. سنجد مثلا بحيرة ماؤها كاللجين، سنجد ساحة 8 غشت 20 غشت. هذه الأسماء يعني لا تعني شيئا بالنسبة للذين يسكنون في خنيفرة، هي لا تعني لا خنيفرة ولا غير خنيفرة. وحين ننهي العمل
المدينة ستصير هوية، المدينة ستصير ذاكرة، والمدينة ستصير أسطورة. هذا الربط بين الأزمنة، حيث سنجد أن المكان في الرواية كان مكان مرجعي، مكان محدد. بالمقابل في الزمن كان زمن ملتبس وضبابي ومونتاجه مربك. كمثال سنجد شخصيات مرارا تتحدث عن الرواية ذاتها مذكرة أعمى وتقرأها وتنقلها من يد ليد، فتصير هذه الشخصيات منا ومعنا. يعني هذه الشخصيات تعيش الآن بعد صدور الرواية، هذه الشخصيات معنا، وهو ما يسميه الحبيب دائما ربي الذاكرة المقلوبة، ومنها تذكر ما لم يأتي وقته وتوصيله بصيغة الماضي. الزمان بصيغة الماضي، هذه المسألة أعتقد لديها صدى حتى في النصوص الدينية. نجد مثلا دخلت امرأة النار في هرة، سنجد مثلا النصوص تتحدث عن الجنة أو عن النار بصيغة الماضي، ألم تكونوا ولم تفعلوا. هذا الربط، نعم، هذا الربط بين الأزمنة، بين زمان الماضي وزمان حاضر وزمان آتي، هو في نظري خلاصة البناء الفني للعمل ككل، وعليه ترتكز المكونات السردية الأخرى، وليس اختيار الحلقة وصاحبها وهي من الذاكرة الشفهية العابرة للتوثيق، مع إصرار على التفاصيل التي صارت مهددة بالانسحاب كأسماء الفنانين وأزقة ومجانين